Hello grade 11, how are you today? In this video or in the next week طبعا راح ناخد درس جديد اسمه Sense of Variations of Functions. هلا هو مش جديد يعني كفكرة. Functions نحن انتم بتعرفوا يعني صرنا ماخدين كذا part من ال functions، تعرفنا على ال functions، اخذنا limits of functions، اخذنا derivatives of functions. Okay، هلا كلهم هودي رح ينجمعوا بهيدي الفكره يلي هي اسمها sense of variations of functions. يعني احنا رح نصير نعمل study لل function ونرسم ال function بعدين later on، مش بهيدا الدرس، later on. Okay، طيب، فاذا sense of variations of functions معناتها ال function امتى بيكون increasing وامتى بيكون decreasing. طيب، شو علاقه sense of variations بال derivatives؟ خلينا نشوف. اول شيء بنقول let f be a differentiable numerical function. Differentiable يعني بيكون عنده derivative over an interval and f prime its derivative، يعني ال f هو function وال f prime هو ال derivative تبعه. هلا بيقول لي هو اذا for every real number x in I، اذا ال f prime كانت positive positive هيك يعني، then f is increasing over I. Okay، فاذا شو ال relation بين ال f وال f prime؟ اذا كان ال f prime positive بيكون ال f increasing، والعكس صحيح، اذا كان ال f prime negative بيكون ال f is decreasing over i، واذا كان ال f prime is null، يعني ال f prime of x equals 0 for a given x، then f is constant over i. طيب، كيف بنمثل هيدا الشيء graphically؟ ليكوا هيدا ال graph. Look at this. هون عندي graph عادي، function نازل عامل vertex here ورجع طالع. Okay، طيب، نازل، فاذا for x belongs to minus infinity minus 1 closed. خلينا هلا نحطها closed. كيف يعني؟ يعني لما ال x من minus infinity ل minus 1 closed، يعني لما يوصل لعند هيدي ال point، يعني هيدا ال part I mean، او خليني احطها بالاخضر، هيدا ال part شايفينه؟ فاذا هيدا ال part هو شو؟ F is decreasing, hence it is equivalent that، يعني بما انه f decreasing، هيدي equivalent that انه ال f prime of x is negative, and we may write f is decreasing, it's equivalent that انه ال f prime of x negative او less or equal to 0. For x belongs to minus infinity 1 plus infinity minus عفوا minus 1 plus infinity، يعني بهيدا ال part الازرق. Okay، هون increasing، هيدي شو معناتها؟ معناتها انه ال f prime is positive. فاذا اذا ال f increasing، هيدي equivalent that انه ال f prime is positive. طيب، what about the vertex؟ هون على ال vertex exactly، هون بيكون ال f prime of x equal ل 0. فاذا بس يكون ال f prime of x equal ل 0 او derivative equal ل 0، بيكون في عندي شو؟ بيكون في عندي vertex، يا اما تحت بيكون يا اما بيكون شكله هيك مثلا. Okay، هلا اذا كان ال function طالع نازل طالع نازل مثلا، بيكون هون ال f prime 0، هون ال f prime 0، هون ال f prime 0، هون ال f prime positive لانه increasing، هون decreasing negative، هون positive increasing، هون decreasing هيك. Okay، يعني هيك ال f prime وال f بيتحكموا ببعض. Okay، طيب، so هيدي الفكرة الأساس تبعية ال lesson. هلا رح نرسم table of variations، بس خليني هلا أرسم table of f prime. فإذا إذا أنا جيت على هيدا ال f prime وبدي أرسم له table، فهو عم بيقول لي لما ال x belongs to minus infinity minus 1، شو كان ال f؟ Decreasing، يعني شو كانت ال f prime؟ Negative. فإذا أنا إذا حطيت here minus infinity plus infinity like this، شو بتكون ال f prime of x؟ على ال minus 1 بتكون 0، قبل ال minus 1 شو بتكون؟ Negative، وبعد ال minus 1 positive. هودي شايفين منهم وين؟ نحن شايفين منهم بأول درس اللي هو table of signs. هيدا هو اسمه table of signs، بس لمين؟ لل f prime of x. وكنا نرسم table of signs، وعلى فكرة بدكم ترجعوا تتذكروا كيف نرسم table of signs أصلا، يعني أنتم متذكرين خلقة، لأنه هن نحن بعدنا ماشيين بنفس المشوار، كل مرة عم يمرقوا معنا، كل يعني كل بكل درس عم يمرقوا معنا كيف نرسم table. Okay، و it depends on f prime، شو ما كانت ال f prime. هلا خلينا هلا نقول هيدا ال table of f prime. هلا في شيء اسمه table of variations. شو يعني variations؟ يعني increasing و decreasing، ما هو اسمه sense of variation، يعني decrease، يعني decreasing و increasing. Okay، طيب. شوفوا لنا هيدا ال example، او مش ال example، يعني in general the sign of f prime affects اكيد the sense. شايفين؟ The sign of f prime affects the sense of f. اذا كانت ال f prime positive مثل ما حكينا، طيب طلعوا لي بهيدا ال function بتكون increasing. طلعوا لي بهيدا ال function مثلا، بلش من هون minus infinity، let's say، okay. هلا ما فينا نرسم كله. هيدا ال part increasing، بيرجع شو؟ Decreasing. بيرجع شو؟ Increasing، okay. فاذا increasing، decreasing، increasing، يعني هيدا معناتها انه ال f prime هون positive، ال f prime، وهون ال f prime negative، وهون ال f prime positive، okay. طيب، كيف انا برسم لها table؟ طلعوا لي بال table، ليكو ال table of variations، كيف انا بقراه، كيف انا برسمه، okay. اول part، هيدا ال part من وين لوين؟ Minus infinity لعند A. فاذا من minus infinity لعند A كان ال f prime positive. هيدا اول واحد. طيب، من A لعند B شو كان ال function؟ Decreasing. يعني شو كان ال f prime؟ Negative، من A لعند B. هلا على ال A exactly هو عامل vertex، يعني ال f prime هو zero. ال f prime شايفينه؟ هيدا ال f prime هو zero. على ال B ال f prime كمان zero، okay. ومن B ل plus infinity، طلعوا فيه كتير منيح، هيدا ال part هو increasing. فاذا هو هون شو؟ Increasing. من B ل plus infinity هو increasing، okay. طيب، هيدا ال table of signs of f prime، هيدا كله اسمه table of variations. ليه؟ لانه انا بدي زيد عليه. هلا قبل شوي انا شو عملت؟ بس عملنا f prime هون تحت، هون عملنا بس f prime، okay، يعني ما زدت بعد f. هلا هون بدي اعمل ال f prime وزيد عليها f. طيب، لما زيد ال f، طب انا شو بدي احط بال f؟ مش positive؟ بس شوف هون positive، يعني برسم خط طالع هيك، okay. فاذا هو increasing، بعدين شو؟ بعدين decreasing، بعدين شو؟ بعدين increasing. شايفين كيف؟ نفس الشيء، طالع نازل طالع طالع نازل طالع، okay. يعني هيدا هو الهوية تبع ال function. انا لما اشوف هاي بدي اعرف انه هيدا ال function لإلها دغري على السريع. يعني انا بجيب لك table of variation، بجيب لك كذا function، بقول لك اي واحد فيهم هو ال function، فانت لازم من هيدي تعرف هيدي، okay. نرجع لل function اللي ورا اللي اخذناه قبل شوي. هيدا ال function حطينا ال table of variations يلي هو هون 0 minus plus، هيدا هو minus plus، نفس ال function يعني، okay. على minus 1 هون عامل vertex، okay. طيب، minus plus هيدا table of signs، زدت عليها f وبدي احطهم. فاذا هون decreasing وبعدين شو؟ Increasing. هلا decreasing لوين؟ لوين؟ هيدي بجيبها من ال graph، okay، بجيبها من ال graph او بجيبها من ال function اذا كان عند ال function بعوض فيه minus 1 بتطلع معي هيدا الرقم، okay. هلا هيدا الرقم هون هو minus 3، خلينا نحط minus 3 هيك. اذا هو بيرجع بيعمل vertex على point 1 minus 3، بيرجع بيطلع على plus infinity، okay. فاذا شو شغله ال f prime؟ يحدد لي كيف هيدا ال function رايح، طالع ولا نازل ولا شو عامل، okay. هيدي الفكره من كل ال lesson اللي رح ناخده هيدا ال week. اكيد رح ناخد more examples، okay، ونصير نحن يعني نصير نحن نعمل study لل function. يعني انا بجيب لك f of x مثلا، خليني امشي ب example واحد سريع. بجيب لك انا f of x مثل هيدا، بقول لك study the variations. فانت شو بتعمل؟ بتجيب f prime، وال f prime هيدا بتعمل له table لحاله. خلينا نحل واحد example. هون عم بيقول لي ال f of x equal x square minus 4x plus 1. خلينا نجيب f prime. طيب، شو بتطلع ال f prime؟ 2x minus 4. طيب، هيدي 2x minus 4 مش هي بدي اعرف انا امتى هيدي ال function ال 2x minus 4 positive وامتى negative وامتى zero. لحتى اعرف بكل بساطه بروح بعمل table صغير، x 2x minus 4 اللي هي مين؟ ال f prime، okay. طيب، امتى zero هيدي ال f prime وامتى positive وامتى negative؟ خليني اشوف 2x minus 4 شو اللي بيخلي لي اياها تصير 0؟ ال 2. Minus infinity plus infinity 0. بما انه هي linear يعني opposite same opposite لل x، يعني negative positive. هيدا ال f prime، شايفين؟ هيدا ال f prime. طيب، كيف انا بعمل ال f؟ نفس الشيء، برسم table جديد، بس شو في؟ بزيد على مين؟ F. وبيجي بيقول له أنا تعال أقول لك أنا طلع معي ال f prime إنه هون في عندي 2، هون minus infinity، وهون plus infinity، وهون 0، وهون negative، وهون positive. طلعوا معي من هون. يعني أول step بعملها بجيب ال f prime بعمل له table، برجع table of variations، يعني ايمتى طالع ال function وايمتى نازل، بزيد عليها f وهون نازل وهون طالع، والسلام، يعطيك العافيه. هيدا هو ال lesson. Okay، هلا طبعا كل function بيختلف عن الثاني وهيك، يعني رح ناخذ كذا example. مثلا ليك ب example 2 بكون في عندي table of variations نازل نازل، مثلا بكون عندي negative negative. يعني احنا بنعرف انه احيانا بكون عندي ال f prime هو بحد ذاته quadratic. اذا كان ال f prime quadratic بصير في عندي اثنين roots او واحد root او no roots، it depends on the table. المهم انا بعمل هيدا ال table، بس اعمل هيدا ال table برسم table of variations وهيدا هو كل شيء. Okay، يلا، thank you and bye bye.